الفحش لا يأتي من الأطهار، والإفك شيمة عصبة الكفار. قوم لسانهم تغذى بالخنا، وطباعهم ملئت من الأقذار. فقلوبهم مرضى ببغض محمد، والحقد يأكلها كأكل النار. والحقد داء في القلوب يحيلها، صحراء لا تحيا بغير شمار. فإذا رأت خيرا تذوب تعاسسا، وسرورها خل لكل عثار. عادوه رغم مجيئه في كلهم، فالنعت في الإنجيل والأسفار. حسدوه أن آتاه رزاق الورى غيسا من العشاق والأنصار. فتسابقوا للنيل منه بخسة، لكنهم قطفوا ثمار العاري. من حارب الخلق الكريم فإنه أبدى دناءته بغير سسان. عاب النبي على زواج طاهر، عاب النبي على زواج طاهر. ويسوقون لعيشة الدعار. وإذا نظرت إلى الكلاب وجدتها تحيا حياة أولئك الفجار. عابوا النبي لدفعه عن دينه، وتفننوا في مدح الاستعمار. غزواته جاءت بخير للورى، وحروبهم جاءت بكل دمار. ختم الإله على القلوب، ففقهم أدنى من الأغنام والبقار. وأتى على أبصارهم بمشاوة، وأتى على أبصارهم بمشاوة. فالنور تبصره كلون القاري. ويلا لآمل قد أتوا بكبيرة، عنها الدماء تسيل كالأنهار. يبغون تشويه النبي محمد، وإزالة لشريعة القهار. طلبوا محالا دونه أن يجعلوا للشهر مثل مرارة الصبار. أو يجعلوا ليس يخاف لعامة، أو يجعل الأشواك كالأزهار. أو يجعل قربا بحسن غزالة، أو يجعل الحكماء كالأغرار. أو يجعل إبليس عبدا صالحا، أو يجعل الظلمات كالأنوار. أما النبي فلا يطاول قدره مدح بمنثور ولا أشعار. أما النبي فلا يطاول قدره مدح بمنثور ولا أشعار. فضياؤه فر الظلام أمامه، كالليل يهرب عند كل نهار. وسخاؤه جعل البحار بخيلة، وعلومه للناس كالأبصار. وقضاؤه بين الخصوم عدالة، تسري على الأعداء والأصهار. متواضع والناس صوت بنانه، وحياؤه يزهو على الأبكار. والصدق فيه طبيعة مركوزة، والحلم كلل رأسه بالغار. أما الشجاعة فالأمات تخافه، وتلوز عند لقائه بفرار. زعرت هوازن حين شق صفوفها، وهرقل فر بجيشه الجبار. أما البيان فحسبه قول العدا، عن قوله نور من الأسحار. أما البيان فحسبه قول العدا، عن قوله نوع من الأسحار. هو أمة جمع الفضائل كلها، هو صفوة الأطهار والأخيار. هو رحمة للعالمين، وشخصه يدعو إلى الإعجاب والإكبار. أثنى عليه الله في قرآنه، فجهنم لعباه دار قرار. أثنى عليه الله في قرآنه، فجهنم لعباه دار قرار.